لقبت بملكة الإعلام الأمريكي، واحدة من أشهر الشخصيات العالمية في مجال الإعلام والبرامج الحوارية على شاشات التلفاز. أول مليارديرة أمريكية من أصل إفريقي، عاشت طفولة بائسة على هامش الفقر المدقع الذي دفعها إلى إدمان الكحوليات والمخدرات للهرب من واقعها المظلم. لكن القدر أراد لها أن تخرج من مصحات الإدمان ومراكز إعادة التأهيل وسجن الماضي إلى منصات الإعلام، لتصبح الوجه الإعلامي الأشهر في تاريخ التلفزيون الأمريكي وصاحبة البرنامج الأكثر شعبية في العالم. إنها المرأة الحديدية الملهمة أوبرا وينفري. أيها الإخوة والأخوات، لقد قررت أن أتنحى تماماً. ولدت أوبرا وينفري في 26 من يناير عام 1954 في قرية فقيرة بولاية ميسيسيبي. عاشت وينفري طفولة فقيرة بائسة مع أم مراهقة وحيدة تعمل في خدمة البيوت ووالد يعمل حلاقاً، إلى جانب بعض الأعمال التجارية الصغيرة في مدينة ناشفيل بولاية تينيسي. وبسبب انشغال الوالدين في السعي لاكتساب لقمة العيش، كانت الابنة أوبرا تقضي معظم وقتها في بيت جدتها، وحين صارت بعمر المراهقة بدأت تعاني من العنصرية والأذى النفسي والجسدي، حتى أنها تعرضت للتحرش والاغتصاب من قبل أحد المقربين، وحملت في سن 14. لكن الطفل ولد قبل أوانه ومات رضيعاً، ثم أرسلت للعيش مع والدها فيرنون وينفري، وحصلت على فرصة للعمل في الإذاعة وقتما كانت في مرحلة الدراسة الثانوية. الحياة الجامعية والانقلاب الجذري في حياة أوبرا وينفري. عندما بلغت أوبرا وينفري 19 من عمرها، عملت كمراسلة لإحدى المحطات الإذاعية وأكملت تعليمها الجامعي من خلال منحة تعليمية حصلت عليها، حيث كانت من أوائل الطلاب الأمريكيين من أصل إفريقي في الجامعة، ما جعلها تواجه الكثير من العرقلة والصعوبات في بداية رحلتها. وبحلول عام 1976 انتقلت أوبرا وينفري للعيش في بالتيمور في ماريلاند، وفي تلك المرحلة من حياتها برزت المواهب الفطرية لديها من خلال الذكاء العاطفي والأسلوب الارتجالي في الحوارات الإعلامية، والذي قادها في نهاية المطاف إلى ساحة البرامج الحوارية. وبدأت في تقديم البرنامج الحواري The People Are Talking، وظهرت من خلاله كإعلامية مخضرمة لها خبرة سنوات على منصات الإعلام، حتى لقي البرنامج إقبالاً جماهيرياً كبيراً. ونجحت أوبرا وينفري وبقيت فيه ل8 سنوات متتالية، وتم اختيارها فيما بعد من قبل محطة شيكاغو لتقدم برنامجها الصباحي الخاص AM شيكاغو. وكان المنافس الأقرب لها هو الإعلامي فيل دوناهيو، لكن في تلك المنافسة الإعلامية المثيرة، من الرابح، وينفري أم دوناهيو؟ في غضون أشهر معدودة، وبفضل نمط وأسلوب أوبرا الهادئ الذي أثر القلوب، حصدت ما يقرب من 100,000 متابع إضافي، متجاوزة بذلك منافسها دوناهيو، ودفعت ببرنامجها من المراتب الأخيرة إلى القمة في تصنيف العام، ليحملها هذا النجاح إلى المزيد من الشهرة على المستوى المجتمع الأمريكي. وتم ترشيحها للمشاركة في فيلم ذا كولر بروبل في سنة 1985 للمخرج ستيفن سبيلبرغ، كما تم ترشيحها من أجل جائزة الأوسكار كأفضل ممثل مساعد. أوبرا وينفري تصنع إمبراطوريتها الإعلامية من خلال تأسيس شركتها الخاصة للإنتاج. أحدثت أوبرا وينفري ثورة هائلة في الإعلام الأمريكي في أوائل التسعينات القرن الماضي، حين أطلقت العنان لإطلاق برنامجها من خلال شبكة قنوات ABC الأمريكية،
والذي يرتكز على محتويات الأدب وتطوير الذات واليقظة والروحانية، ما عرضها للانتقادات المستمرة عند الترويج لأفكار المساعدة الذاتية المثيرة للجدل. كانت سنة 1993 هي سنة قطف ثمار المجهود والكفاح، حين أحدث أوبرا ضجة إعلامية كبرى، وسرعان ما تلاشى الانتقاد والهجوم على برنامجها حين استضافت المغني الأمريكي الشهير مايكل جاكسون، وقدمت البرنامج من داخل مزرعته نيفرلاند في بث مباشر. وبلغت مشاهدات تلك الحلقة أكثر من 100 مليون مشاهد حول العالم، محققة أعلى نسبة مشاهدة لحلقة في برنامجها، ما جعل اسمها يتردد على كافة المنصات الإعلامية ومرأى ومسمع الجماهير، وساهم في شهرتها عالمياً في أوائل التسعينات. بدأت حلقات البرنامج في الازدهار والشهرة والتألق، وباتت الجماهير تنتظر مواعيد العرض الأسبوعية على أحر من الجمر، لتظهر أوبرا وينفري كملكة متوجة على شاشة الإعلامي الأمريكي، مستضيفة أهم وأشهر شخصيات المجتمع على الصعيد الفني والأدبي والسياسي. ولعل أبرز ضيوف برنامجها بيل كلينتون وهيلاري كلينتون وكوندوليزا رايس. وفي سنة 1999 أسست وينفري شركة أكسجين ميديا، وكان الهدف من الشركة هو إنتاج الكابلات وبرمجيات الإنترنت للنساء، وبذلك ضمنت وينفري صدارتها لمجال الإعلام كواحدة من أقوى وأغنى الشخصيات في تقديم البرامج الحوارية. أوبرا وينفري تجني ثروة هائلة وتصبح أول مليارديرة سمراء في الولايات المتحدة الأمريكية. بلغت ثروة الإعلامية الأشهر أوبرا وينفري $1,000,000,000 في سنة 2003، ما وضعها في مرتبة رقم 427 على لائحة فوربس التي تضم 476 مليارديراً. أما وفقاً لتصنيف سنة 2005 احتلت وينفري المرتبة التاسعة في أول 20 شخصية من النساء الأكثر نفوذاً على صعيد وسائل الإعلام والسلطة الاقتصادية، كما احتلت المركز الثاني في قائمة أكثر الشخصيات تأثيراً في العالم الذي ضم 100 شخصية. وصعدت وينفري لتحل محل ميل جيبسون من حيث الثروة، حين بلغ دخلها السنوي 225 مليون دولار أمريكي، وحصلت على لقب أغنى امرأة سوداء للمرة الثالثة على التوالي. محطة أوبرا وينفري الإذاعية أعلنت وينفري في 16 من فبراير سنة 2006 بتوقيع عقد لمدة 3 سنوات بمبلغ 55 مليون دولار مع XM ساتلايت راديو لإنشاء قناة إذاعية، وتتكون إذاعة أوبرا والأصدقاء من الموظفين العاملين في برنامجها. وانطلقت الإذاعة في تمام الساعة 11 صباحاً في شيكاغو، وعرضت الإذاعة برامجها طوال 24 ساعة على مدار 7 أيام في الأسبوع على XM راديو شانل طيلة أيام السنة. وبحلول سنة 2009 قررت إنهاء برنامجها الحواري بالتزامن مع انتهاء العقد مع شبكة ABC الأمريكية. وبعد مرور 2 قامت بإطلاق شبكتها التلفزيونية الخاصة OWN سنة 2011، وشاركت من خلالها في العديد من الفعاليات الإعلامية الهامة. أما عن أهم الجوائز التي حصلت عليها وينفري طيلة مسيرتها الإعلامية المتميزة، في نوفمبر سنة 2013 حصلت وينفري على أعلى رتبة شرف في البلاد إلى جانب الميدالية الرئاسية للحرية، والتي قلدها إياها الرئيس الأمريكي الأسبق باراك أوباما تقديراً لمساهمتها وأفعالها الوطنية. وقامت رابطة هوليوود للصحافة الأجنبية بمنح وينفري جائزة سيسيل بي دوميل الفخرية، التي تقدم سنوياً لشخصية ذات تأثير ومساهمة ملحوظة في عالم الفن والترفيه، وذلك خلال حفل توزيع جوائز الجولدن جلوب. وبعد الفوز بالجائزة نشرت شبكة CNN الأمريكية تقريراً
أثار ضجة كبيرة حول نية أوبرا وينفري في الترشح لانتخابات الرئاسة الأمريكية عام 2020. لكن ماذا عن الجانب الإنساني في حياة الإعلامية الأشهر في العالم؟ أوبرا وينفري. حصلت وينفري على لقب شخصية العام سنة 2008 من قبل مجموعة بيتا لحقوق الحيوان، نظراً لاستخدام شهرتها وجمهورها في مساعدة الحيوانات، حيث استغلت برنامجها الحواري للكشف عن حالات مروعة من القسوة التي تتعرض لها الحيوانات في أقفاص الجراء وفي مزارع تربية الحيوانات، إلى جانب نشاطها في مجال حقوق الطفل وتقديم العديد من الأعمال والمساعدات الخيرية. تعد مسيرة حياة الإعلامية الأشهر أوبرا وينفري قصة ملهمة لمن عاش حياة فقيرة ومريرة في مقتبل عمره، إذ أن من أشهر أقوالها المحفزة: أعظم التحولات تأتي من أصغر التغيرات. تغيير بسيط في سلوكك يمكن أن يغير عالمك ويعيد تشكيل مستقبلك.